الآن الحلف يحلف بالشرف، يحلف بالذمة، بالأمانة، برأس أمي، حياتي وحياتك وثربة أمي وشيبتي وفي رقبتي وفي لحيتي وفي شواربي وبالعون. بالعون إله وإحنا لا ندري، والله إله وإحنا لا ندري. أترك الجوال أشياء. بعض الناس هدانا الله وإياه يدخل الكلام إلى أماكن، وهذه الأماكن كانت لا تعرف هذه الكلمات، مثل بلعون مثلا عندنا،